يا درويش يخرب بيت ابوك راح. وابوك بيجري ليه؟ امك خربت الدنيا في البيت، ابوك راح الشغل ما اشتغلش، وابوك خربت الدنيا. شوف له كده سرق حاجه. وابوك سرق حاجه يا ابوك فين؟ هو ماشي كده وعامل زي الحرام. فين؟ قرب السربيه اللي جوه اهو. حلا يا كده اهو. حلا يا با يا با يا با اسكتوا يا اسكتوا يا با يا ده اصبر، رجعت النهارده من الشغل وامك خربت الدنيا وضحكني من الدم. لا ما تودينيش ليه يا